دائما تابعوا حلقة ولا اطيب. شي نهار طالع بيكم مثلا تطبخوا محتارين هيك بتاخذوا فكرة كثير حلوة. يعني شو بدكم على الحكي، احلى شيء الاكل. نحن دائما معكم، دائما حد. ولا أطيب من الاثنين للجمعة 1:45 بعد الظهر على الجديد.